السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وانتم تشاهدوا هذا الفيديو هذا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا الفيديو سأقدم لكم وصفة طبيعية مجربة وسهلة واقتصادية موجودة في كل بيت لعلاج الكحة والسعال التي نعاني منها في فصل الشتاء والجو البارد. سأعتمد في هذه الوصفة على مكون البصل، وهو 3 أنواع: بصل أبيض وبصل أصفر وبصل أحمر، وهو أفضلها اللي غادي نستعمل في هذا الفيديو هذا إن شاء الله. نعلم أن للبصل فوائد كثيرة للجسم، حيث يعتبر مصدر مهم للفيتامينات والمعادن، وبالإضافة إلى مضادات الأكسدة. يعمل البصل على تقوية المناعة وإزالة السموم من الجسم، بالإضافة إلى مركبات الكبريت الموجودة فيه التي تعمل كمضادات حيوية قوية تساعد في علاج التهابات الجسم بشكل عام وطرد البلغم والوقاية من نزلات البرد. فما هي الطريقة الصحيحة لاستخدام البصل في علاج الكحة والسعال؟ هذه الوصفة تصلح للكبار والصغار، تصلح لجميع أنواع الكحة والسعال، مثلا الكحة الجافة والكحة التي يصاحبها البلغم. سنحتاج أولا إلى مكون الرئيسي وهو البصل، بصلة متوسطة. وثاني مكون وهو العسل. من فوائد العسل مضاد للبكتيريا ويساعد في مقاومة العديد من الأمراض، هذا بالإضافة إلى تقوية جهاز المناعة. مشروب البصل والعسل يساعد على تنظيف الشعب الهوائية، كما يقوي المناعة ويهدئ السعال ويساعد بشكل كبير في الوقاية من نزلات البرد. طريقة التحضير: غادي نحكو بصلة متوسطة وغادي نستخلصوا العصير ديالها ونزيدوا عليه معلقة كبيرة ديال العسل، ويجب تحضيره بشكل يومي. غادي نستعملوه 3 ديال المرات في اليوم. ملعقة كبيرة قبل الفطور اللي تيكون عنده تحسس في المعدة. ملي غادي نفيقوا غادي نشربوا كاس ديال العصير ديال الماء يكون دافئ. من بعد 10 ديال الدقائق غادي نشربوا معلقة كبيرة ديال هاد العصير، ومعلقة كبيرة قبل الغداء، ومعلقة كبيرة في العشية. يعني غادي نستعملوه 3 مرات يوميا، والنتيجة راها كتبان في 3 أيام، كتبان النتيجة تبارك الله. فهو مشروب صحي 100%. وإلى هنا أصل إلى نهاية الفيديو. ما تنسوش لايك للدعم. شكرا لكم بزاف خوتي على المتابعة، واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم جميع الوصفات، وبسلام عليكم.